سامع الصوت صل على النبي الليلة تزويد فاطم من علي. يا سامع الصوت صل على النبي الليلة تزويد فاطم من علي. يا الله ويا الله صلوا على النبي الليلة تزويد فاطم من علي. غرد يا طير بهالخبر خل تسمعي البريد. أهل الأرض وأهل السماء مدعوة المسيح. العقد القران اللي جمع أشرف بشر سوية زوج رسول الله علي للطاهرة الزكية. رفعوا الهلاهي يا أهل السماء أعظم عريسين علي وفاطمة. يلا ويلا يا أهل السماء أعظم عريسين علي وفاطمة. يا سامع الصوت صل على النبي صل عليه تزويد فاطم من علي. يا الله ويا الله صلوا على النبي الليلة تزويد فاطم من علي. بخر يا جبريل الوصي ورتل التلاوة عنده وبقول أعوذ وحصنا عن الذي حسده. هنيا إلى ربك رمى ورافع مقام عنده خلاه بعل الفاطمة وطول العمر تسنده. يا حيدر اليوم ربك فضلك أهدى لك الخير من عرشه إليك. يا الله ويا الله ربك فضلك أهدى لك الخير من عرشه إليك. يا سامع الصوت صل على النبي هالليلة تزويد فاطم من علي. يا الله ويا الله صلوا على النبي هالليلة تزويد فاطم من علي. يا حور زفوا بفرح هالليلة أم أبيك وطشوا من الجنة ورد خلي تبارك بيك. هاي الجليلة الطاهرة ما حد قدر يدنيك لا زيد لا عمرو فقط حيدر يلوق عليها. ربك يا زهراء من عرشه أمر يصبح عليك علي خير البشر. يلا ويلا من عرشه أمر يصبح عليك علي علي خير البشر. يا سامع الصوت يا سامع الصوت صل على النبي صل الليلة تزويد الليلة تزويد علي. يا الله ويا الله صلوا على النبي الليلة تزويد فاطم بن علي. حيدر علي وفاطمة فرشوا البساط الأحمر يمشون ونشوف النبي وياهم دليل استبشر. يعلم بعد مد الفرح أكثر يزيد وأكثر من هالزواج لهم يجي زينب. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. الله سبحانه وتعالى عندما خلق الإنسان جعل زوجه منه. الزوج سواء المرأة أو سواء الرجل يسمى زوج. هذه من الآيات التي تحث على الاستئناس، يأنس إليها يستقر إليها. هي قضية شراكة وقضية أنه هذا الإنسان الذي يتزوج سواء المرأة أو الرجل هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. يسكن إليها يعني شنو؟ يعني يستقر، يعني يطمئن.
يعني يكون في حالة انبعاث أمل السيد سيد مؤمل الله يحفظه إن شاء الله. زين على الاستقرار. فهذا الذي الموجود من هذا كله هو الاستقرار. وفي آية أخرى ومن آيات بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم رحم الله والديكم مودة ورحمة. إذن هاي العلاقة وهاي الرابطة المقدسة تكون مبنية على من؟ على المودة والرحمة. إذا تكون خالية من المودة ومن الرحمة فتعود شنو؟ تعود سيئة وتعود عداوة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه الخطبة وهذا المكان وهذه الجمعة وهذا الارتباط المقدس أن يكون مبنيا على المودة والرحمة. وأنا أرى هيك من وجوه القوم أرى أن المودة والرحمة باقية على وجوه الكل. ونسأل الله أن تكون هذه المودة والرحمة بين السيد مؤمل وقرينة أو كريمة السيد أبو زيد، والتي يقول الله سبحانه وتعالى أو عفوا في الدعاء لأن مؤمل اسم من أسماء صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. فيقول في الدعاء أين المؤمل لإحياء الملة والشريعة. فإذا مؤمل اسم طيب، اسم لطيف، وإن شاء الله يبعث على الخير ويبعث إلى الاطمئنان. سادتنا سيدنا أبو زيد يعني أطلب منهم سخن جايين بعد. الله يرعاكم إن شاء الله الكل. أنا قلت الكل يعني. زين سيدنا أبو زيد لقد تقدم إليكم السيد مؤمل، آل سيد فاخر، آل سيد شاكر، آل سيد هاشم، آل سيد يونس، آل سيد إدريس الياسري، وطلب يدي كريمتكم. فنحن ندعو لكم وندعو له ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم هذا الطلب وهذه العلقة وهذه الرابطة. وأي شيء تأمرون بالنسبة لي يعني مؤمل يحبه، فأنا حاضر وكفيل. فأنت بس آمر بك أكثر. أمانة الله ورسوله. بارك الله فيك. وشرطوا بعدكم أهلا ومرحبا. صل على محمد وآل محمد. عندكم كلام. يا عندكم كلام أنتم. إن شاء الله. يعني السادة إذا عندهم كلام. يا حور زفوا بفرح هالليلة أبيك وطشوا من الجنة وري خلي تبارك بيك. هاي الجليلة الطاهرة ما حد قدر يدنيك، لا زيد لا عمرو فقط حيدر يلوق عليها. ربك يا زهراء من عرشه أمر يصبح عليك علي خير البشر. يلا ويلا من عرشه أمر يصبح عليك علي خير البشر. يا سامع الصوت يا سامع الصوت صل على النبي صل الليلة تزوي الليلة تزوي صلوا على النبي الليلة تزوي فاطم بن علي. حيدر علي وي فاطمة فرش البساط الأحمر يمشون ونشوف النبي وياهم دليل استبشر. يعلم بعد مد الفرح أكثر يزيد وأكثر من هالزواج لهم يجي زينب شبير وشبار. من هالكريمين لابد الثمر
الله هداهم قمر يتبع قمر يلا يلا لابد الثمر الله هداهم قمر يتبع قمر يا سامع الصوت صل على النبي هالليلة تزوير